في حدا ظريف كثير، أظرف من تفاحة حمرا معلقة على شجرة بالصيف. انت حامل شيرين وأنا هون بالسجن، يعني ما رح أقدر أجيب لك هدية المناسبة، لهيك عم بعبر لك عن مشاعري. هي مشاعري الحقيقية، فيك تعتبريهم هدية. شو بتعمل يا مجنون؟ بديك صورتك على حقيقتك. مجنون مجنون. أنا مجنون؟ حنين لما قالت لي إنك حامل كنت راح أموت، كان بدي إياك بين إيدي، بس ما كنت عم بقدر أوصل لك، ما كنت عم بقدر أوصل لجوزة حلقك. شهرين ما قربت عليكي، كيف حملتي؟ من مين حملتي؟ من مين؟ سلمى! اتركوني يا بدي دعس برجلي، اتركوني! لا بهدلي رؤوف، أنا ماني رؤوف، اليوم ورايح أنا كسار بطاش، بس رؤوف لا! رؤوف! انت من دورتي، ركبنا سوا وزحفنا سوا واكلنا سوا، عيب تخلي عناصرك يكفشوني هيك.